Mes chers amis, كي دايرين لاباس عليكم كلشي بخير. الوغ معكم محمد ابراهيم وهذا الدرس الثاني من سلسله ديال HTML5. دونك بالنسبه للناس اللي باقي ما شافوش لا بروميير فيديو يرجعوا يشوفوا لا بروميير فيديو باش يوجدوا راسهم ان شاء الله ويتعلموا HTML دو فاسون اكزاكت. وبالنسبه للناس اللي باقي ما تابوناوش معنا في لاشين اهبطوا لتحت ويتابوناو، وبيان سور الدعم ديالكم هو اللايك، ديروا لينا جيم باش تدعمونا، والدعم ديالكم راه مهم بالنسبه لينا. اوكي على بركه الله. اول حاجه غادي نشوفوها في هذا الفيديو وهو لي كومونتير كومنتس. دونك غادي نصغر شي شويه هاد الانترفاس وغادي نوريكم اول حاجه هو لي كومونتير. شوفوا معايا كيفاش يمكن لينا نديكلاريو لي كومونتير اون HTML5 اون HTML اون جينيرال. دونك هنايا خاصنا نديرو supérieur اوكي اي ابري نديرو point d'exclamation tiré de 6 tiré de 6 et inférieur. وهنايا يمكن لي نكتب ان كومونتير. مثلا دابا بغينا نخدمو على لي تيتر اولا لي هيدنز، دونك غادي ندير هيدن اوكي. وهنايا يمكن لي يكون عندي ملتي لاين، هذا ان كومنت ملتي لاين اوكي. دونك هادو هما لي كومونتير. ولي كومونتير علاش انا تنانسيستي عليهم في لا بروميير فيديو او لا دوزيام فيديو، لان لي كومونتير تري امبورطونط و malheureusement les développeurs ما تياخدهمش en considération soit en HTML et aussi en langage de programmation. donc ما تنساوش اللي يخليكم لي كومونتير، راه سي تري امبورطون. وكما تشوفوا معايا درنا لكم هنا هي هيدن، سيتادير بغيت نوريكم كيفاش تنكريو دي تيتر اولا دي تيتر en HTML5. alors en général اول تيتر هو ال H1. donc H1 غتقول لي كيفاش درت. هنايا تنكتبوا مثلا لو نون ديال لو تاغ وتنكليكي على تابولاسيون اوتوماتيكمون تيجينيرا ديال لو تاغ لوفرتور اي لا فيرميتور. دونك هنا غادي ندير هيدن 1. الا درت اونغوجيستري درت ريفريش شوفوا كي غادي يبان هنايا، تيبان اون غرا او كبير. واخا نديرو مثلا H2 ونكومباريوها مع H1، غادي نلقاو بان ال H2 صغر من ال H1. دونك شحال ما اوغمونتينا هنايا لو نومبر تيصغر ليا لو تيتر. شحال كاين من تيتر؟ كاينين نورمالمون 6 ديال لي تيتر اولا لي هيدرن. الوغ كاين ال H1 جوسكا H6. دونك اونغوجيستري و فيريفي غتلاحظوا معايا ال H3 عاوتاني صغر من H1 و H2. دونك غادي ندير كوبي كولي لهادو كاملين وغادي نبدل هنايا، ندير هنايا 4 لا ميم شوز هنايا 4. الوغ غادي نقادهم كاملين ونرجع لكم. اوكي دابا نديرو الريفريش ونشوفوا. لاحظوا معايا ها هو ال H1 هو الكبير، شحال ما اوغمونتيت ال H تيصغر ليا لو تيتر اوكي. وكما قلت لكم كاينه من ال H1 حتى ال H6 اولا 6. دونك هادشي هذا باش نكتبوه، علاش ما نحاولوش نكتبوه ونجينيريو بالايميت؟ شوفوا معايا كيفاش يمكن لي نجينيري بالايميت. alors il suffit ندير H دولار اوكي، ووسط H بغيت نكتب ان تيتر اللي هو هيدن ولو نيميرو دولار اوكي. وهادشي كامل غادي نضربو في 6 اوتوماتيكمون جينيراليا من H1 من H1 جوسكا H6. وهذيك الدولار هي داك لو نومبر اللي تيتانكريمونتا اوتوماتيكمون لان انا درت ملتيبليكاسيون فوا 6 اوكي. دونك ايميت فريمون تيسهل علينا بزاف. اوكي لو بغيتكم تعقلوا على هذه القضيه. الوغ بالنسبه لي تيتر اون HTML5 كاين عندنا من H1 جوسكا H6. دابا غادي نشوفوا لي باراغراف. الوغ تصوروا معايا عندي ان تكست اولا ان بوت تكست بهذه الطريقه هذه. باش نجينيري ان بوت تكست يسوفي نكتبوا لو ريم وندي كليكي على تابولاسيون وتيجينيري ليا ان تكست. ندير ريفريش وهو تيبان عندي هنايا. الوغ نزيد ان اوتر تكست. هنا درت واحد صوت دو لين، غادي نجينيري اونكور اون فوا ان بوت تكست. ريفريش واش غادي يوقع؟ تيكونكاتيني ليا داك لو تكست افيك لو بروميي. هنايا خاصنا ضروري ما نستعملو لي باراغراف. الوغ سوبوزون هاد لو تكست هذا الاولاني بغيتو يكون سيباري يعني باراغراف ان باراغراف. دونك غادي نجينيري باراغراف بلو تاغ بي ونكليكي على تابولاسيون اوكي. دونك غادي ندير وسطو لو ريم، غادي نحيد دابا هاد لو ريم هادي
ou là tout simplement نقدر نقول لي سيوها وسط الباراغراف. La même chose pour la deuxième, حتى هي générer paragraphe, on glisser lorem ipsum, sélectionner ونحطوها هنايا. نديرو ريفريش وشوفوا لا ديفيرونس. ها هو ولا دابا تيسيباري باراغراف من باراغراف واحد اخر. اوكي دونك هاد بي سينيفي باراغراف. سي بون مزيان. الوغ من الاحسن ان ديما تردوا البال لوفيرتور اي لا فيرميتور ديال لو تاغ. دونك هادو سو سون دي تاغ اللي هما بلوك. حنا غادي نزيدو وغادي نفهمو ان شاء الله شنو المعنى ديال بلوك وشنو المعنى ديال اي لاين. واش متبعين معايا دابور؟ متبعين معايا مزيان. يلا وخليكم معايا وخصو يكون شي شويه ديال الصبر عندكم، خاصكم تصبروا شي شويه، ما تسابيوش لا فيديو. دونك دابا غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش مثلا مونسيوني كيلكو مو اولا كيلكو باراغراف اولا كيلكو لين عندي في هاد لي باراغراف هادو، يعني بغيت نديرهم اون غرا. دونك في هاد لوكا تنستعملوا واحد لو تاغ اش تي ام سميتو سترونغ. الوغ سوبوزون هاد دولار سيت ميت بغيت نديرها اون غرا. الوغ هنا غادي نستعمل لو تاغ سترونغ. اي تاغ بغيت نجينيري تنكتبو و تندير تابولاسيون. دونك غادي ندير وسطو هاد دولار سيت ميت وسط لو تاغ وغادي ندير ريفريش. لاحظوا معايا في الباراغراف هنا اش غادي يوقع. غادي ديك دولار سيتا ميت تتولي اون غرا وتتولي باينه مزيان اتيرونت. هاد سترونغ هادي راه كاين الالتيرناتيف ديالها واللي هي لونسيان تاغ اللي هو سميتو بي. يعني مثلا نجيو لهاد كونستركتور نابليكي عليه ان اوتر اللي هو بي. دونك غادي ندير وسطو الكونستراكتور ندير ريفريش حتى هو غيعطيني لو ميم ريزولت. الوغ الفرق بيناتهم هو او نيفو ديال النافيغاتور ولا لي موتور دو ريشيرش. لي موتور دو ريشيرش من تيلقى سترونغ تيعرف بان هاد لو مو راه عنده ان سيمونتيك ولا عنده واحد القيمه بالنسبه لهاد لاباج. مي سي راه بي راه بحالو ولكن هاد بي غير بور بولد يعني باش يولي اون غرا. ساشون كو هاد لو تاغ بي راه كان اوبسوليت يعني كان حيدوه وعاوتاني رجعوه. مي الالتيرناتيف ديالو اللي عنده واحد القيمه كبيره بالنسبه لي موتور دو ريشيرش ولا اون جينيرال سيو سيرش انجين اوبتيمايزيشن. هاد سترونغ هذا مهم بالنسبه للسيمونتيك ديال لاباج. خاصنا ضروري هاد سترونغ نديرو بور لي مو كلي ديال لاباج ولا ديال لو كونتوني ديال لاباج. سي بون. دونك بالنسبه للبي يمكن لكم تستعملوها غير هي اقل اهميه بارابور لسترونغ. الوغ مزيان اجي نشوفوا دابا الريزولت. شوفوا معايا هنايا اشنو واقع. لاحظوا معايا هنايا شنو كاين لو تاغ h1 h2 جوسكا h6 وهنايا عندي باراغراف وهذه باراغراف. شنو المعنى ديال هادشي اللي كاين هنا؟ لاحظوا معايا ملي تندير h1 تياخذ ليا لا لين تو طونتي. لا ميم شوز بالنسبه لي زوتر h. بالنسبه اوسي الباراغراف حتى هي خدات ليا لا لين تو طونتي، الثانيه حتى هي خدات لا لين تو طونتي. هادو تيتسماو بلوك يعني تيريزيرفي البلوك تو طونتي كامل. باغ كونطخ لو تاغ سترونغ درناه ابليكيناه وسط الباراغراف ولكن واخا هكداك ما خداش لا لين تو طونتي. هادو تيتسمى الان لاين يعني ما تيأثرش على لو كونتوني دو نوتر باليس. هذا هو الفرق ما بين بلوك اي ان لاين. الوغ دابا تصوروا معايا بغيت ندير هنايا هاد لا لين اي ابخي لو بوين بغيتو دير ليا روتور شاريو. دونك هنايا كاين عندي واحد لو تاغ سميتو بي ار. هنايا غادي ندير بي ار جوست اون انفورماسيون. وكاينين دي ديفلوبور اللي تيديروا بي ار تيديروا ليه هنايا سلاش. علاش؟ لانه هاد بي ار سي ان تاغ ما عندوش لوفيرتور الا فيرميتور، عنده غير لوفيرتور. هاد الكتابه هادي سا مارش تري بيان ولكن او نيفو ديال HTML5 ما بقيناش تنديرو هاد سلاش حيدناها. اوكي سوفي انكم ديروا غير بي ار. دونك هنايا الا رجعت نصغروا هادشي باش يبان مزيان وندير ريفريش غتلقاوه غيدير لينا روتور على لين. اوكي هو رجع للسطر. نكبروا باش يبان لينا مزيان. لاحظوا انه ولا دابا تيرجع للسطر. شكون اللي مسؤول على هاد القضيه؟ مسؤول عليه هي هاد لو تاغ بي ار. الوغ غندير واحد الحاجه وحده اخرى مثلا ما بين هاد الباراغراف وهاد الباراغراف بندير واحد لا لين. دونك غندير اتش ار انغوجيستري ندير ريفريش فوالا هو دار ليا واحد لا لين. اوكي دونك هادو تيتسموا دي تاغ اللي هما ما عندهمش تيتسموا اورفولين وما عندهمش لوفيرتور الا فيرميتور. و سي با لا بين كيما قلت لكم نديرو هنايا سلاش. كنا تنديرو سلاش مي ابارتيغ من HTML5
قالوا لنا سي با لا بين نديرو سلاش. الوغ دابا غادي نشوفو كيفاش يمكن لينا نباغيو ان بوت كود اولا ان بوت تكست. الوغ غادي نستعمل واحد لو تاغ سميتو ديليت. الوغ غادي ندير وسط ديل هاد ابسوم دولار وغادي ندير ريفريش. فوالا اوتوماتيكمون تتولي باغي بهذا الشكل هذا. ولا بغيت ندير واحد لا لين تحت لو مو اولا ان بوت دو تكست يسوفي ندير ان اوتر تاغ سميتو انسير وغادي نديرو وسط الانسير اونجستري. وشوفوا دابا لا ديفيرونس هو انني وليت نقدر ندير واحد لا لين او ديسو دو مو. الوغ دابا غادي نشوفوا كيفاش يمكن لينا نردو ان تكست ايطاليك. الوغ مثلا من هنايا بغيت نرد هاد لو تكست ايطاليك غادي نستعمل واحد لو تاغ سميتو او ام جينيريوه وغنابليكيو على هاد مثلا هاد لو تكست اللي كاين هنا. غادي نديروه وسط لو ام ونشوفوا لا ديفيرونس اللي غادي يوقع. ريفريش. فوالا دونك مور كونستركتور ولا كله ايطالي. مزيان غادي معايا مزيان. الوغ حاولوا ديروا بوز وابليكيو هادشي كاع اللي شفتو معايا هاد لي تاغ باش تعقلوا عليهم تو سامبلومون خاص لا براتيك. الوغ دابا غادي نوريكم ان تاغ تري انتريسون سميتو مارك. شنو الدور ديالو؟ الدور ديالو هو انه لو تكست اللي تيتابليك عليه هاد مارك تيولي فلوريسون اون اريير تيولي بواحد لا كولور فلوريسونت وتيوتيليزيو بزاف لي موتور دو ريشيرش. سوبوزوم تتمشيو لجوجل تديروا لا ريشيرش ديال ان مو الريزولتا اللي تتخرج لكم تيكون هذاك لو مو سيليكسيوني. دونك تو سامبلومون تيابليكيو ليه واحد لو تاغ سميتو مارك. هانتوما غادي تفهموني مزيان علاش تنهضر. سوبوزون هذا هو لو مو اللي بغيت نابليكي عليه مارك. انغوجيستري ونمشي نديرو ريفريش. ولاحظوا معايا كيفاش تيولي اون اريير بلان كولوريزي افيك لا كولور جون. دابا غادي نشوفوا لي سيتاسيون اولا لي كوت. دونك هاد لي كوت تو سامبلومون كاينه واحد لا باليز كيو عندها لوفيرتور لا فيرميتور غادي نجينيري فيها ان لوريم ابسوم. نشوفوا دابا الريزولتا. الوغ لاحظوا معايا بانه تيدير لينا هنا دوبل كوت اي في لا فان اوسي دوبل كوت. كاينه اون نوتر اللي هي معروفه بزاف سميتها البلوك كوت. نديرو لوريم ابسوم ريفريش اي فوالا هو تتلقاو تيدير لينا واحد المارجين سيتادير هي واحد ليسباس سوا ليفت رايت ستوب في البوتوم اوسي. دونك هذا تيتسمى ثاني تا هو كوت. وكاينه اون نوتر غنوريها لكم سيت وهذه صيغه اننا تنستعملوها ونديرو واحد البي ار هنايا باش يرجع للسطر لانه ماشي تاغ بلوك تاغ انلاين. نفس الدور ديال كيو غير هو ما تيديرش لي دوبل كوت في لا فان و في لو ديبي ولكن تيردها او ام اولا تيردها ايطاليك. دابا غادي نوريكم واحد لو تاغ قليلين لي ديفلوبور اللي تيعرفوه. واحد لو تاغ سميتو ديتيلز. الوغ غادي نكتب هنايا ديتيلز وهنايا غادي ندير ان كونتوني لوريم ابسوم اونتري اونغوجيستري وندير ريفريش. شوفوا اشنو تيوقع هنا تيتزاد لي هنايا ديتيلز. و اون فوا جو كليك سور هاد ديتيلز اوتوماتيكمون تيافيشي لي داك لو كونتوني. اون فوا جو كليك اون اوتر فوا ما تيبقاش يبان ليا. بهاد الطريقه هادي كنا باش نديرو هادشي كان خاصنا ضروري ندخلو ونستعملو جافا سكريبت. باغ كونط دابا في لاش تي ام ولا عندنا فاسيلمون. ولكن لا كيسيون كي سو بوز واش يمكن ليا نبدل هاد لو نو اولا هاد لابيل ديال ديتيلز ما يبقاش يبان لي هنا ديتيلز. هنايا عطاونا لا بوسيبيتي باش نبيرسوناليزيو هادشي. يسوفي اننا نجي هنايا وندير سامري تا هو سي ان تاغ ونكتب هنايا داكشي اللي بغيتو يبان. مثلا كليكي اونغوجيستري غادي نكليكي على الريفريش. فوالا دابا استطعنا اننا نبيرسوناليزيو داك لو ميساج. و اون فوا جو كليك ايفيكتيفمون تيبان ليا لو كونتوني اللي كاين وسط ديتيلز. اون فوا جو كليك اون اوتر فوا يعني تيدار ليه الكولابس ما تيبقاش يبان لينا. و فريمون هاد لو تاغ هذا تري انتريسون. سي با لا بين اننا نستعملو جافا سكريبت ولا جيكويري او نيمبورت كي ليبراري باش نقدو نديرو بحال هاد لوبيراسيون. اي سوفي اننا نستعملو HTML5. الوغ نتمنى تكونوا عجباتكم هاد لا فيديو. موعدنا ان شاء الله في نوترو فيديو على HTML5 اللي غادي نشوفوا فيه دي شوز او لا دي تاغ تري انتريسون
عندهم علاقه بلا سيمونتيك اي اوسي عندهم علاقه بالاوديو فيديو او الميديا اون جينيرال. او دونك الا عجبتكم الفيديو ما تبخلوش علينا بلايك وبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده. ما تنساوش تابوناو في الشين. كان معكم محمد ابراهيم والسلام عليكم.